كاينه جامله. وعلاش كتحتاجوا دابا نتوما؟ حنا كنحتاجو هكاك وما عرفناش علاش كنحتاج. جينا باش نحيدوا من بنكيران من الصحراء ديالنا. أيها دابا هادشي كاملين منوضين الحيحه، كاملين جايبينهم ومدبرين عليهم. حتى انت؟ لا انا ما مدبريش عليا، انا جاي ندور. حنا اللي كوقف معنا واقفين معاه، ربي غادي يوقف معاه. علاش خارجين اليوم؟ علاش خارجين اليوم؟ خرجنا كما خارجين عباد الله. علاش؟ كما خارج. شنو كطالبوا؟ بحال بحال، ما طالبين حتى حاجة، حنا ما طالبين حتى حاجة، طالبين واقفين كيفنا كيف الناس. خلاص خلاص الحمد لله اللي جات على قد كده، الحمد لله. و37 اللي كطالبوا ديال ضد التجمع، ديال عدم التطرف، عدم التطرف. شكون اللي متطرف دابا؟ نحن لا. شنو زعما اخوانك المجتمع؟ حنا دابا ضايعين فلاحة من جماعة زحيليقه، جايين سيدي هذا رئيس الحكومة ما شلنا حتى حاجة الفلاحة، ضعنا البهايم ديالنا ماتوا، الاولاد ديالنا ما خدموش، حتى حاجة ما كاينه. وعلاش ما دويتوش على هذا الشيء في اللافتة؟ حنا صوتنا عليه، فهمتوا؟ هذه المسؤولين اللي كتبوا هذا الشيء. حنا شكون المسؤولين؟ وشكون جماعة زحيليقه؟ هذه المشاركة ضد سيدي التوحد. التوحد. دابا الناس قال لك سيدي حنا ماشي مسلمين. اللهم يخرب بيتنا احنا.